شوف السيارة اللي اجت شنو صار. اجى يومك، ولك انت تضحك علي، تاريك تطلع كاتل امي. بسيطة. زعيم. احمد، اهلا. شلونك؟ شلونك حمودي؟ مبارك. اقول حمودي. قول. صار لك 3 ايام من نقب حسين، وين كنت؟ انا اقول له صار 3 ايام افكر موضوع قتل امي. يا ريت انا ما طلعت ما تروح زوج. شلون؟ انا اقول لك شلون. احمد.